السلام عليكم احبابنا اصحابنا، هذا dédicace spéciale مول 58 ولاية خويا. هذا مشروع جديد من عند بوبكر زرقان خويا، طريق وطني رقم 4، هذه حي المعامريه، ولاية حي المعامريه شعبة الابطال. المشروع ما بين المعامريه وشعبة الابطال. هذه عندنا مطلوع خويا، مطلوع سخون حامضا. الطريق هاي وين يا خويا؟ كاين ناس ما شاء الله يخدموا بالحلال، ربي يجازيهم خير، وطوبى لانسان يخدم بالحلال في الوقت كيما هذا. يعني كما نقولوا حنا نوجهوا له تحية لانسان عاش في هذا الوقت هذا وراه مازال يتحرى الحلال. والله طوبى، جهاد، اكلوا الحلال اليوم والله جهاد. ولذلك انا ننصح اخواني، اي انسان راه ربي سبحانه وتعالى حطه في هذه الاماكن تاع التجارة ان يتقي الله تبارك وتعالى، وخليك ما يلعب عليك الشيطان ولا يقول لك يا ودي كاع سراقين، الله غالب لازم تمشي معاهم كاع، لازم هكذا جاية من فوق جاية هكذا جاي، ما تقدر، لا تقدر تبر وتقدر تبيع بخير وصدق، الحمد لله. كاين صباح الخير عليكم خوتي، كاين اللي يعرفني وكاين اللي ما يعرفنيش. انا نبيع مطلوع في طريق اولاد بن عبد القادر مسينه، خبز الشعير والمطلوع. كاين انسان ضرني النهار الاول دعيت عليه، الزوج دعيت عليه، واليوم شغل ضرني، جيت نوكل عليه ربي، وجيت نقول لكم وكلوا ليه ربي نتوما فانوا دعوا معايا. ما هذا الصباح حرم لي الاسترزاق تاعي، وحرم على 4 عائلات ولا 5 الاسترزاق. ارواح شوفوا خالتي كيما تشوفوا، الانسان اللي يقدر يدير هذه ويكسر الكوشة، شحال راني داير لك، شحال راني داير لك، والحقد، كمية الحقد اللي راهي في قلبك شحال. ارواح واجهني نيشان وقول لي يا ودي حبس، ارواح دير، ارواح فعل لك ضرني، ارواح انا نقول لك صاي نحبس. بسم الله. عين الانسان اللي يقدر يدير كيما هكا، حسبي الله ونعم الوكيل في هذا الصباح، حسبي الله ونعم الوكيل. راهي تخرج من القلب، راهي تخرج من اعماق القلب، حسبي الله ونعم الوكيل. حرمت لي الخبزة تاعي صباح ربي، يعني عاجبك في النار. حسبي الله ونعم الوكيل. والمظلوم يدعو طول الليل حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. يا ويل الظالم، يا ويل الظالم. الظالم ان نمت قرير العين فان عين المظلوم لم تنم، حسبي الله. ويدين.